ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم خديجة. اليوم ان شاء الله، وكيف ما سبق ليا ودرت معكم فيديو اللي من قبل، المحتوى الجديد اللي وليت كندير معكم واللي الحمد لله لقى واحد الاقبال، بزاف ديال الناس كيسولوا، بزاف ديال الناس عجبهم المحتوى، وداكشي حتى حنا اللي كنتمناو. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، ان شاء الله غادي نواصلوا التتمة ديال الفيديو اللي من قبل. كيف ما شفتوا، كنت وريتكم بانه غادي نشارك معكم السلعة اللي كتجي من الشينوا مباشره، ولا بغيتوها، سواء بغيتو تاخذوا ال détail او لا الجمله، او لا الجملة يعني التجارة الالكترونية او لا التجارة في المحلات، فمرحبا بكم. يعني كاينه l'équipe، كل واحد وفاش متخصص. غادي نخلي لكم جميع المعلومات فاش تواصلوا في انستغرام، تيك توك او لا الواتساب، غنخليهم لكم في صندوق الوصف. المهم، بالنسبة باش غادي ندوي لكم على المحل كامل واشنا هي السلعة اللي كنديروا، فداك الشيء غادي ياخذ واحد الوقت كثير. انا قررت باش غادي نبقى ان شاء الله كل مرة في كل فيديو غادي نبقى نتطرق لكم ال produit، وديك الساعة باش تاخذوا عليه معلومات، باش حتى نتوما الا بغيتو تعاودوا تبيعوا، تعاودوا فيه زعما البيع، سواء في les pages او لا في المحل، تكونوا واخدين عليه واحد المعلومات. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، ان شاء الله غادي ندوي لكم على la gamme لونادا. هذه la gamme ديالنا، يعني غتلقاو فيها واحد الثمن جد مناسب. بالنسبة لهاد la gamme هذه، كتجي في ثلاثة ديال الالوان، ها هي اللي كتشوفوا، كيجي فيها هاد الخضر وال noir وكيجي فيها الاحمر، كيجي فيها كذلك الزرق وهاد ال noir هذا. كاين واحد الاختلاف بسيط فيهم. هادو اللي الفوق حتى هما حتى من بعد وعاد باش غادي ندوي لكم عليهم، حيت ما داخلينش في هاد la gamme هذه. غادي نبداو بهاد la gamme الاولى، هاد la gamme الحمراء. كلهم سميتهم ليونادا، كلهم كيجيو بالماسك وكيجيو بالشامبوان. نوريكم بعدا la gamme كيفاش كتجي. كتجي الشامبوان، كيجي le masque وكيجي معاه السيروم. هذه هي la gamme كيفاش كتجي. بالنسبة لهاد la gamme هذه، اللي زوين فيها انها كتجي بحجم كبير. الماسك كيجي فيه 850 ملي والشامبوان كيجي فيه حتى هو 850 ملي. يعني هذا الحجم هذا بالنسبة لل client هذا بعدا avantage غادي يخلي انه يشري le produit. المهم، بالنسبة لهاد la gamme كتدي واحد المدة طويله. غادي نبدا لكم الشامبوان هو الاول. الشامبوان كيجي على هذا الشكل، هذا هو l'emballage ديالو، والقرعه من الداخل هي هذه، وكيجيو معاه واحد، نشوف ما كايناش شي وحده محلوله. حل. بلاتي نحل لكم هذه باش تشوفوا. كيجيو معاه واحد les ampoules، واحد البراوات كيجي فيهم واحد الزيت. هذاك الزيت كيتخلط مع الشامبوان. باش تاخذوا فكرة مزيان على ال produit، بما اننا غادي ندويو اليوم غير عليه، انا غادي نحاول نعطيكم المعلومات الكافيه. voilà، ها كيفاش كيجي. ها هي قرعه ديال الشامبوان، ما عرفتش واش كيبان لكم. المهم، انا غنقرب الكاميرا شوية باش تشوفوا. ها هي، كيجيو معاه هاد البراوات اللي قلت لكم. هاد البراوات هادو كيتخواو في الشامبوان وكيتخلطوا معاه عاد باش كيبداو الاستعمال ديالو. بالنسبة لل client، عاد باش غادي يبدا يستعملوا على الشعر. بالنسبة للماسك حتى هو نفس الشيء، كيجي بحال هكا وكيجيو معاه واحد les ampoules. انا غنوريكم، انا زعما راه باش ما نطولش الفيديو راني مواجده هادو محلولين، ولكن ما انتبهتش راه ما فيهمش هادوك les ampoules. هانتوما الماسك هادو هو، ها هما les ampoules اللي كيجيو معاه، حتى هما كيتخواو في هاد le masque وكيتخلطوا عاد باش كيداروا للشعر. بالنسبة لهاد la gamme هادي، الا جينا نشوفوا تقريبا من بينهم كاملين، هذه هي اللي كتعالج الشعر من التركيبة الداخلية ديالو. هذه وحده كتصلح للشعر اللي كيكون متقصف متضرر، الشعر اللي كيطيح، زيادة على الشعر اللي كيكون متضرر من السبايغ، متضرر من كثرة السوشوارات، فهاد la gamme هذه هي اللي غادي تصلح ليه. حاجة اخرى، même الشامبوان شي حاجة très efficace بالنسبة للناس اللي déjà خداوه من عندي ومجربينه، فبالشهاده ديالهم بكل صراحه. بالنسبة للماسك، انا شخصيا كنديرو، واعر بزاف، كيعطي واحد الرطوبيه للشعر، زائد انه هاد la gamme فيها الكولاجين والبروتين وفيها البروتين، يعني 3 في 1 هكا باش كتعالج الشعر. يعني واحد la gamme اللي حتى هي ما غتحشمكمش مع ال client، la gamme اللي زوينة وكتجي بحجم كبير، والثمن اللي فيها راه ثمن زوين بزاف، غادي يخلي لكم فين تربحوا و même temps ما غيحاشمكمش مع ال client، يعني واحد الثمن اللي غادي يكون مقبول. المهم، هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد la gamme الحمراء. كنتمنى ان شاء الله باش نكون عطيتكم معلومات كافيه والمختصر المفيد وصافي واحد السرعه. المهم هادشي اللي كاين. دابا غادي ندوز معاكم la gamme الكحله، حتى هي غادي نوريها لكم. نسيت حكا ما دويتش لكم على السيروم. بالنسبة للسيروم حتى هو زوين بزاف، كيعطي واحد الاشراقه وواحد اللمعة للشعر، وفيهم هاد la gamme كاملة والله الا فيها واحد الريحة زوينة بزاف، يعني فيها واحد الريحة زوينه. بالنسبة للشامبو راكم عارفين طريقه الاستعمال، كيدار للشعر كيتغسل. بالنسبة le masque راه كيدار للشعر وكيبقى واحد 10 ديال الدقائق ومن بعد كيتغسل، يعني après shampoing، من بعد من الشامبو عاد باش كديروا le masque، راه كيخلي الشعر رطب بزاف. هاد le masque هذا زوين. ومن بعد الشعر ملي كيكون باقي فازك كتنشفوه واحد شويه، كديروا، دابا بحال كندوي مع ال client، كديروا هاد le masque هذا على الشعر اللي كيكون فازك، ومن بعد ديك الساعة كتنشفوه. حتى هو كي قلت لكم راه كيخلي واحد الاشراقه ولمعان. هذه هي la gamme كاملة اللي قلت لكم، la gamme الحمراء. حدود ندوزو نكملوا على التتمة زعما ديال la gamme. بالنسبة la gamme الثانية هي هذه، كي قلت لكم راه كلهم كيجيو بحال بحال. هذه نفس الشيء، ها هو الشامبوان. شفتوا كي قلت لكم، عرفتوا راه فيه واحد الحجم كبير زوين بالنسبة لل clients اللي غادي ياخذوا. les ampoules ديالو اللي قلت لكم كيداروا فيه كيتخلطوا كيف العادة صافي. و le masque بالنسبة لهاد la gamme هادي ليش كتصلح؟ كتصلح للشعر اللي كيكون ناشف بزاف، يعني اللي شعرها ناشف ليها بزاف، هاد la gamme هي اللي غادي تصلح ليها. علاش؟ حيت فيها زيت المكاديميه، وزيت المكاديميه معروف، يعني غادي تدخلوا تقلبوا عليه، راه كيعالج الشعر من البصيلات، يعني من الجذور. كاين كذلك كي قلت لكم le masque حتى هو معاه les ampoules ديالو، يعني بلا ما نحتاج نطول الفيديو نبقى نحل كل وحده، déjà راه باين اشنو اللي كاين في la gamme. ومعاها السيروم كي قلت لكم، هذه الشعر اللي كيكون ناشف بزاف واللي كيبغي واحد الاشراقه ولا لمعان، والسيروم كيف العادة. والطريقة ديال الاستعمال راه بحال اللي وريتكم في الاول، بحال اللي وريتكم زعما في la gamme الحمراء. ما تنساونيش من les likes وتعاليقكم زوينة للتشجيع. بالنسبة la gamme الاخرى هي هذه، هاد la gamme اللي كتجي في الموف، حتى هي نفس الحاجه، الشامبوان ب les ampoules ديالو اللي كيتخلطوا معاه، le masque حتى هو كيجي على هذا الشكل، والسيروم انا غادي نشوفو لكم، ها هو السيروم كتجي la gamme. ها هو الشامبوان كي قلت لكم كيداروا فيه les ampoules، ها هو. عرفتو كاملين والله الا فيهم واحد الريحة واعرة بزاف. عرفتو اللي كيغسل بهاد la gamme مورا هذاك le masque، la gamme كاملة ومورا هذاك le masque وال sérum كتبقى واحد الريحة زوينة بزاف. كي قلت لكم ها هو le masque، ال shampoing، le masque بجوجهم كيجيو معاهم les ampoules وال sérum. بالنسبة لهذه اشنو النوع ديال الشعر اللي كتصلاح ليه؟ هذه كتصلاح للشعر اللي كيكون كيف كنقولوا الشعر التالف متضرر، بالخصوص بالصبايغ واللي كدير البرايسه بزاف ولا السوشوارات بزاف. هاد la gamme هذه هي اللي غادي تصلح لك. يعني بالنسبة اللي غتبغي تجرب هاد la gamme ديال لينادا غتختارها على حساب نوع الشعر ديالك. وكي قلت لكم بالنسبة للكحله والحمراء راه تقريبا راهم بحال بحال، التركيبة ديالهم تقريبا راه بحال بحال صافي. كاينه هذه noire، ها هي الماسك كيف العاده، ال shampoing les ampoules ديالو. ها le masque، ها الشامبوان، نقرب لكم شوية حتى l'emballage صراحة ديالهم كيجي زوين صافي. والسيروم هو هذا السيروم، شفتوا راه ال noir راه كاينين جوج noir، كاينه هادي وكاينه هادي. هادي بالماكاديميه شرحت لكم عليها قبيله. هادي الفرق بيناتهم، هادي كتصلح للشعر كيف كنقولوا الحرش، الشعر الكرد اللي شعرها حرش بزاف وشعرها يعني ناشف بزاف، هذه هي اللي كتصلح لها. فيها ال caviar doré المستخلصات ديالها، يعني هذه الكافيار هذه ماكاديميه. donc راه كاين الفرق من بين المستخلصات اللي فيها. راه ما يمكنش ليا نشرح لكم باش مصنوعة وشنو داكشي اللي فيها ولا نبقى نكذب عليكم. المهم داكشي اللي باين وواضح باش تعرفوا الفرق ما بين كل وحده. قلت لكم هذه اللي شعرها حرش بزاف، هاد la gamme هذه هي اللي فيها حتى الكيراتين والبروتين. يعني باش مصوبه داخل فيها حتى الكيراتين والبروتين باش كيخلي الشعر رطب، حيت كي قلت لكم هذه كتصلح للشعر اللي حرش بزاف. Alors كاينه كي قلنا هاد la gamme هادي فيها الكيراتين والبروتين والمكاديميه. كيف ما سبق لينا وقلنا، المكاديميه كتغذي الشعر من البصيلات، من الجذور. هذه الكيراتين والبروتين اللي كيعاونوا على الشعر باش تكون الزغبه رطبه. هذه كتصلح اللي كيكون الشعر ديالها متضرر، اللي شعرها خفيف، الشعر اللي كيكون ضعيف، هذه كتصلح ليه باش كتقوي الشعر وكتعالج الزغبه من الجذور. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد la gamme. كنظن بانني وريتكم الانواع اللي فيها كاملين والفرق ما بين كل نوع باش هكا تكونوا واخدين فكره. الا بغيتو تقداو هاد الجملة وتعاودوا فيها البيع كتكون عندك معلومات. الا كنتي كتعاود البيع détail ضروري، راكم عارفين surtout العيالات كيجيو كيبقاو يسولوا لاش كتصلح، انا شعري هكا، انا شعري هكا، خصك تعطي هذاك le produit وتقنعها به. كذلك بالنسبة للناس ديال التجارة الالكترونيه، حيت بالخصوص ملي كتحط لل client واحد ال produit وفيه بزاف ديال les références كيبغي يعرف الفرق. مثلا كتعطيه شامبوان فيه حاجة وحده راه غادي ياخذها وغادي يسكت، ولكن ملي كيكونوا بزاف ديال les références كيبغي يعرف الفرق عاد باش غادي يتقدم. كي قلت لكم هاد la gamme هادي راها ديالنا، اللي بغى فيها الجملة او ال détail تواصلوا معنا في الخاص. وهذا الشيء اللي كاين، باقي des gammes وحدين اخرين غادي نتطرق لهم ان شاء الله في فيديوهات اخرين. ما حد باقي واحد شوية ديال الوقت غادي نوريكم هذا الشامبوان هذا، حيت كنت وريتو لكم في الفيديو اللي قبل. هذا شامبوان ديزار، ديزار غنية عن التعريف، فيها بزاف ديال les produits cosmétiques. هذا déjà كان فيه واحد في الاول، هذا l'emballage جديد، يعني نقدروا نقولوا مثلا ال produit جديد ديالو، ال nouveau ديالو، حيت كانوا وحدين اخرين. بالنسبة لهذا، هذا منه شامبوان ومنه كيصبغ الشعر. اللي بغات تقتصد على الفلوس ديال الصالونات اولا بغات تصبغ شعرها بشي طريقه اللي ساهله وتصبغو غير راسها، ما تحتاجش اللي يصبغ لها شعرها، تصبغو غير في الدار. هذا شامبوان كيدار الشعر، كيجيو معاه les gants ديالو اللي قالت لي كديروهم. هذا كيدار للشعر في الحمام، تخليه واحد 10 ديال الدقائق ومن بعد كتغسلوه مع الوقت. هذا راه كيصبغ الشعر 100% ومعروف، والناس déjà يعني اللي واخدينه ومجربينه راه عارفين كيصبغ الشعر. كيجيو فيه جوج، حاليا حنا راه باقي عندنا غير ال noir، ولكن ان شاء الله غادي يجي ال marron. كاين ال noir وكاين ال marron. بالنسبة لهذا كيحيد الشيب، اللي بغات تصبغ الشعر ديالها كيحيد الشيب، ولا اللي بغات تبدل لونه بطريقة ساهله واقتصادية وما كتاديش الزغبه بزاف، حيت هذا ماشي بحال الصبايغ. هذا حتى هو راه كيجي بحجم كبير، فيه 420 ملي، وكاين حتى الصغير ديالو. الصغير ديالو صراحة ما حداياش هنايا، دابا نعاود نوريه لكم ان شاء الله. هذا راه شي حاجة اللي très efficace وزوينه، وال client اللي غياخذو ضروري غادي يعاود يرجع وياخذو من عندكم. بغيتو تدخلوه في شي pack على حساب التجارة الالكترونيه، فهذا يقدر بسبب هذا ياخذوا من عندكم les packs. بغيتو تبيعوه في المحل، شي حاجة اللي غنية عن التعريف، الناس اللي كيبيعوا ويشريوه راه غادي يكونوا عارفين علاش داويه. فيه واحد الثمن واعر بزاف، اللي بغى فيه شي حاجة حتى هو يتواصل معنا. كي قلت لكم الشامبوان هو هذا، ها هو الصغير ديالو. قطعت الفيديو مشيت جبتو، قلت ما حدنا داويين عليه بلا ما نخلط. ها هو الصغير كتجي فيه 240 ملي، هذا فيه ال marron فيه ال noir. ها نتوما كل وحده وجيبها، اللي بغات تاخذ، يا بغات الكبير غيدي لها مده طويله، يا بغات هذا على حساب. اللي ما عندهاش فلوس كافيه راه غتاخذ صغير حتى تجرب. Donc هادشي اللي كاين بالنسبة للفيديو ديال اليوم، باش ما نطولش عليكم بزاف. كنتمنى ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم. كي قلت لكم السلعة تبارك الله راه موجودة وبالكثره وبالعدد، اللي بغى ياخذ ويخدم على راسو فمرحبا بكم كاملين. كاينين les produits cosmétiques، كاينين les produits cosmétiques كاملين ان شاء الله كاينين، غير كل مرة كنبين لكم حاجه: الروايح، الماسكات ديال الوجه، ديال الشعر، les produits ديال le corps، ديال ال visage، les écrans maquillage، كلشي كلشي كاين ان شاء الله. كاين عاوتاني les produits ديال الطوموبيلات، ديال ما بغيتش نحرق لكم المراحل. المهم كاين بزاف ديال les produits ان شاء الله. كنتمنى من الله باش انني غير نشيط هكا الوقت باش نبقى كل مرة ندير لكم فيديو. هادشي اللي كاين، وهادشي اللي كاين بالنسبة للفيديو ديال اليوم. نتمنى من الله يكون نال الاعجاب ديالكم، والله يسهل على الجميع. اي واحد نيته زوينة وبغى يترزق الله بالحلال، الله يسهل عليه والله ييسر ليه الامور. حنا حتى حنا كنتعاونوا مع الناس اللي يلاه بادين او اللي بادين من قبل او اللي واصلين، فالله يسهل على الجميع. اللي احتاج شي حاجة كي قلت لكم يتواصلوا معايا في صندوق الوصف، وما تنساونيش من les likes ديالكم، تعاليقكم الزوينه، التشجيع، les commentaires. عندكم شي اقتراح، بغيتو تعرفوا شي حاجه، فمرحبا بكم، خليو لي التعاليق. وخليت لكم الراحة الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.